غنية أنا والفنان محمود تركي. الجمهور أنا بعتبره النعمة من رب العالمين. نعمة الله يخلي لي إياهن. هيك افتتحت ديانا حداد مقابلتنا معها على هامش اللقاء الحصري اللي جمعنا فيها بكواليس حفل الأخير بالعين بمناسبة اليوم الوطني الإماراتي 52. نحن اليوم في حضرة ديانا حداد. يا أهلا وسهلا فيكم، نوريني. منورة دايما، وهذا الشيء الواضح يعني من الجمهور ومن محبته لإلك وحضورك ومسمعك وكل شيء بيخصك. حبيبي، الجمهور أنا بعتبره النعمة من رب العالمين. مثل ما قال اليوم صاحب السمو رئيس الدولة الله يحفظه سمو الشيخ محمد بن زايد لما قال إنه شعب الإمارات نعمة، فجمهور بالنسبة لي نعمة. وأنا قلت حتى باللقاءات إنه من أولوياتي محبة الناس. ولكل حدا من المغنيين طريقة ليتعامل مع التوتر والستريس قبل ما يطلع على خشبة المسرح، لكن ديانا حداد إلها طريقتها الخاصة. كنت بدي أسألك إنه لسه بعد المسيرة الطويلة المشرفة لسه في ستريس قبل ما تطلعي على الحفلة، بس لما شفتك قبل ما تطلعي على الحفلة يعني بالباك ستيج لما طلعت أغانيكي أنت عم ترقصي على أغانيكي، فكيف يعني بتتخطي هذا الشيء؟ هو أنت بترقص لتطلع الستريس، عرفت؟ بتحاول إنه تتعايش أكيد وما تحط أفكار سلبية يعني قدر الإمكان، بالعكس، وما تحط التوتر. هلا في توتر هذا مع كل الناس، بس هي أول دقيقة بس تطلع، بعدين تشوف تفاعل الناس والوجوه الحلوة أكيد بتنبسط وبتنسى كل شيء. واللي بيتابع ديانا حداد من بداياتها بيعرف إنه أغنية ساكن كانت علامة فارقة بمسيرتها الفنية. لليوم هي أحد أهم الأغاني اللي بتفتتح فيها حفلاتها الغنائية. أغنية ساكن يلي عمول شخصيتها عندك يلي أنا كنت بتمنى أكون ولدان لما نزلت. هيدي الغنية يعني مثل ما بتقول أنت الولد الأول بالنسبة لإلي، هي همزة الوصل كانت ما بين ديانا حداد وبين جمهورها. هي كانت الهوية، كانت هي البوابة اللي دخلت من خلالها. وهالأغاني ما بتموت يعني، دائما حاضرة معي بكل اللقاءات. يعني امبارح كنا بالعلا بحفل أنا والشاب خالد، كانت أول الحمد لله، فكانت أول غنية افتتحنا فيها. خلص هيدي بصمة لديانا حداد. طيب يا ترى شو سر نجاح الأغنية؟ شوف أنا ما بقدر أقول لك السر، لأنه في كتير أغاني إلى جانب ساكن أمانة وأهل العشق ولقيتك ومجموعة من الأغنيات. يمكن لأنه ما بعرف، أنا بحس أنه الناس عم بيرجعوا بيشتاقوا للقديم، عم بيشتاقوا للأغاني اللي ما بتموت. يمكن سر هالأغاني أنه عايشة من 28 سنة. وبعد اللقاء الأخير اللي أطلت فيه ديانا حداد على إحدى التلفزيونات العربية بعناوين مثيرة للجدل، كان أبرز المواضيع اللي تطرقت إلها إتاحة السوشيال ميديا لجميع الأشخاص لدخول عالم الفن والشهرة. فروقات كتير بين الفن زمان يعني يمكن نحن أكثر صرنا لشيء الزمن الجديد. شوف الفن فن، وبيضل في الناس اللي بتقيم وبيسمعوا، بس صار في كترة. السوشيال ميديا طبعا عطت مجال أكتر لمين ما كان يدخل ويغني ويقدم، بس بالنهاية ما بصح إلا صحيح أكيد. وعشان هيك أكثر عبارة كتبت من فانز ديانا: أنت صادقة في زمن جف فيه الصدق. قلتي انه باخر انترفيو لك يلي نحن بنعرف قديش انت صادقه، ولكن يعني كميه الصدق الحاضره فيه كانت طاغيه جدا، وللاسف كشف يعني شو اليوم بالواقع. في ناس فيك، في كثير اشياء. فكيف كيف لسه هذا الصدق بتحرصي انه يكون حاضر؟ هي قناعة، وهيدا انه انت شيء في تصالح مع نفسك، انه انت مش مضطر تجاري او تجامل او على حساب نجاحك او على حساب اسمك عشان ترضي. فمش مضطرة. انا انسانة واضحة، كل الناس اللي بيعرفوني القراب والبعيد انه انا هيك، واكيد بيتقبلوني، لانه اصبحنا بزمن ما بدي اقول نفاق، بس كتر في النفاق. والأنظار حالياً عم تتجه إلى الحلقة يلي بتحل فيها ديانا حداد ضيفة ببرنامج أحلام الشامسي الجديد. كوني ضيفي ببرنامج أحلام ان شاء الله خير. شوفي لا ما في شيء، لا بالعكس، ان شاء الله خير اكيد. يعني اذا لنا نصيب اكيد مفاهد اخت وفنانه، وان شاء الله اذا لنا نصيب اكيد، ليش لا، بالعكس. ويلي بيصير له مقابلة ديانا حداد بالواقع ما فيه ما يسألها هالسؤال، كونها إنسانة وفنانة. بدي اعرف بجمله ديانا كأم، وديانا بالعمل، وديانا امام الجمهور.
ديانا كأم عندي بنتين وعايشة دور الأم الحمد لله، ومأدي دوري على أكمل وجه قدر الإمكان. كفنانة قلت لي كفنانة كمان دوري كمان اتجاه جمهوري واتجاه محبة الناس أكيد بيلعب دور كتير مهم. لا لازم حافظ عليه، لأنه مثل ما قلت في بداية الحديث نعمة إنسانة عادية عايشة حياتي بشكل طبيعي، ما بقدر أقول أنه أنا ما غيرتني المظاهر ولا الشهرة ولا الأضواء ولا شيء. طيب ديانا حداد التي تطرب الجميع، من يطربها؟ صوت الأقرب إلى قلبك كلاسيكوس. لا هيك ما تسألني، لأنه في كتير أصوات جميلة صراحة. أنا بسمع القدام يعني، أكيد بسمع الكل، بس اللي بيطربني القدام وديع، فيروز، مع حفظ الألقاب طبعا صباح وسميرة وغيرهم كلهم حفظ الألقاب أكيد. ومفاجآت هالانترفيو ما كانت تخلص. حبايبي انتظروا الجديد إن شاء الله قريبا غنية أنا والفنان محمود تركي، وفي أغاني جديدة كمان قريبا رح تسمعوها. بحبكم كتير.